المصورة واسع معقد ومتعدد، السعي للتاريخ والتدوين والحفاظ على الأعداد والمنشورات الكلاسيكية النادرة دائم. بهي الحلقة حبيت إني دون ولخص تاريخ دار المطبوعات المصورة في لبنان. مرحبا فيكم بكوميكبيديا، القناة اللي بتهتم بعالم الكوميكس. أولاً بحب أتشكر الجهود المبذولة الفردية والجماعية من الكوميكسية العرب للحفاظ على الأعداد القديمة والنادرة من المجلات وإنتاجات المطبوعات المصورة. وأيضاً أشكر الجهود الفردية والجماعية في تدوين وتأريخ ومسح ورفع تلك الأعداد على الإنترنت ومواقع الكوميكس على شبكة العنكبوتية. لولا تلك الجهود لما كان هذا البحث ليتحقق. قبل ما نبلش بنحب ننوه أنه كل حقوق البحث والنشر محفوظة. أي تعديل عن المحتوى هو لحماية أعمالنا تحت قانون Fair Use. بهي الحلقة حبيت قدر الإمكان دور على كل ما استطعت جمعه عبر الأشهر الماضية عن تاريخ المطبوعات المصورة. البحث كان متواصل والمصادر عديدة، المشاركين بالبحث كثر. حابين أشكرهم على تعاونهم ومساعدتهم بجعل هي الحلقة ممكنة. لحتى نقدر نلخص ونحدد موضوع الحلقة، حابة أبدأ بالأساسيات، وأول شيء لازم نعرف فن الكوميكس. فن الكوميكس أو القصص المصورة هو فن قديم جدا، يصعب تحديد بداياته أو حتى قولبة تعريف ونمط له. ولكن بهي الحلقة سيتم تداول كلمة كوميكس حسب التعريف التالي: القصص المصورة هي وسيلة تستخدم للتعبير عن الأفكار بطريقة الصور المتوالية والمتتالية والمترابطة زمنيا، غالبا ما يتم دمج تلك اللوحات مع نصوص أو معلومات مرئية أخرى. وبحسب هالتعريف نستطيع إدراج أعمال تاريخية وما قبل تاريخية تحت اسم القصص المصورة، بداية من عمود تروغن حتى صور الكهوف للإنسان الأول، نصوص الإنكا والفراعنة القدماء، إلى ما تقدمه شونن جمب، باند ديسيني، مارفل ودي سي، كله بيندرج تحت ذلك التعريف الشمولي القصة المصورة. نستثني من هالتعريف القصص مثل المغامرين الخمسة، مكتبة الخضراء، كليلة ودمنة، أو أي نمط قصصي لا يحتوي على لوحات متتالية ومتوازية زمنيا. أي مدون وبحث بالقصص المصورة بيستطيع وبشكل تلقائي وعفوي يأكد على أنه التاريخ والتدوين والحفاظ على القصص المصورة الأجنبية متواجد وبقوة أكبر من القصص العربية، فالحفاظ على القصة المصورة العربية في الغالب وليس عموما يقع على عاتق الجهود الفردية. بالنسبة للكوميكس العربي، أبعد نقطة استطعت فيها العودة بالزمن لبدايات المجلات المصورة العربية: الأولاد، بابا صادق، الأطفال، ولدي، الفتاة، والبلبل، وغيرهم كتير. مع مرور الوقت كثرت المطبوعات وزادت المنافسة، حتى ظهور دار المطبوعات المصورة التي أحدثت فارق حقيقي في مجال المطبوعات المصورة العربية. عند ذكر دار المطبوعات المصورة يخطر على البال إصدارات دي سي المعربة من سوبرمان، الوطواط، والبرق وغيرهم. تاريخ المطبوعات المصورة شائك ومعقد نوعا ما لقلة وجود وثائق رسمية تؤكد تاريخ الدار وإغلاق الدار جميع فروعها وطرق التواصل معها. يعود البحث والتدقيق للجامعين والباحثين المستقلين والهواة والأعداد المطبوعة عن الدار. أشكر جميع من كتب وبحث ودون مرة أخرى. كمان أشكر جميع من مسح الأعداد المتوفرة ورفعها على الشبكة العنكبوتية لتكون متوفرة حتى نقدر ندرسها ونقراها. دار المطبوعات المصورة نشأت سنة 1963، وهي من أبرز المؤسسات اللبنانية التي تعنى بأدب الطفل والكوميكس في البلاد العربية. أصدرت هذه الدار منشورات ومجلات أسبوعية وشهرية ملونة تحكي قصصا ومغامرات بأسلوب بسيط. بدأت قصة المطبوعات المصورة مع البطل الجبار سوبرمان، حيث أن حقوق ترجمته ونشره باللغة العربية تأرجحت بين دار الهلال ودار المطبوعات المصورة. بداية القصة كانت مع دار الهلال سنة 1962 بإعلانها بعددها رقم 337 عن انضمام بطل خارق جديد للمجلة، طالبة من المتابعين اقتراح اسم عربي يليق بهكذا بطل. لاحظ في الإعلان عدم وجود أي تحديد لهوية البطل كونه أنه سوبرمان، ولكن لم تكسب دار الهلال حقوق الترجمة ونشر سوبرمان سنة 62 اللي كسبتها كانت السيدة نادية نشأت، اللي تعاقدت مع دار National Prodigal Publication أو ما يدعى بالدي سي. تشير بعض الروايات أنه السيدة نادية نشأت حصلت على تعاقد ترجمة هي القصص من ناشر أمريكي متعاقد مع دي سي وليس من دي سي بشكل مباشر. عموما بهي الطريقة قدرت دار المطبوعات المصورة تكسب حقوق نشر وترجمة البطل الخارق للغة العربية. أطل البطل الخارق لأول مرة على محبيه بالوطن العربي بشباط فبراير سنة 1964 بكتيب صغير يعرف عن سوبرمان، ليتلوه بعده العدد الأول من سوبرمان البطل الجبار بشباط سنة 1964 على يد رئيسة التحرير ليلى شاهين داكروز. داخل العدد لوحظ قصص الفتى الجبار، طفولة سوبرمان، وتغير اسم كلارك كنت لاسم نبيل فوزي لوالديه الأرضيين شريف وهدى فوزي، لتصبح لويس لين هي رندا، وليصبح لكس لوثر صلاح. وسجلت هي الأسماء العربية في محكمة المطبوعات اللبنانية لصالح دار المطبوعات المصورة.
وهالشي بيعني إنه لا يحق لأي دار أخرى استخدام هي الأسماء لنفس هي الشخصيات. حصل سوبرمان على 613 عدد، بدأت بعام 1964 بالعدد رقم 1، انتهت بالعدد 612 سنة 1976. وشملت السلسلة شخصيات متعلقة بسوبرمان مثل البطل الجبار واللي بتحكي عن مغامرات سوبرمان هو طفل، فتى الجبار اللي بتحكي عن قصصه وهو مراهق، الحسناء الجبارة اللي هي سوبر جيرل، وأيضا مغامرات عن شخصيات أخرى عرفت بالأبطال الجبابرة. كما كان هناك بعض القصص عن الكلب الجبار. استخدمت الدار مجلة سوبرمان لتعريف القراء على جديد الأبطال والمطبوعات، حيث كانت مجلة سوبرمان هي المنبر الإعلاني للدار، حيث أعلنت فيها عن أعداد الوطواط ولولو وبونانزا. وقامت دار المطبوعات المصورة أيضا بالإعلان عن بدء نشر قصص مستقلة لشخصيات جديدة مثل طرزان بالعدد 151. أما فلاش والبرق فتم الإعلان عنهم بمجلة سوبرمان رقم 286 لسنة 69، ونشر العدد الأول لفلاش فعليا سنة 69. من بين المنشورات اللي تصدرتها الدار مجلة سوبرمان الملونة، وهي مرفق أسبوعي بأحد المسلسلات الشهيرة كالوطواط ولولو الصغيرة وبونانزا. ينقسم تاريخ دار المطبوعات المصورة إلى ما قبل العملاق وما بعد مجلة العملاق، حيث جاءت مجلة العملاق كجامع للقصص التي نشرتها الدار ومنبر جديد لنشر قصص جديدة مثل قصص بونانزا ولولو وطرزان وغيرهم. أعلنت الدار بعدد سوبرمان رقم 612 أنه حيكون آخر عدد فردي لمجلة سوبرمان، وسوف يتم نشر القصص بعدد العملاق. كان هالحكي سنة 1975. أصدرت دار المطبوعات المصورة سلاسل مسلية وطريفة مثل الأميرة النائمة، قطر الندى، الأقزام السبعة، ساعة بطوط. وأصدرت أيضا سلسلتين بعنوان كتيبات والت ديزني. أصدرت الدار سلسلة محكية بالعامية بعنوان حكايات ستي، تتضمن قصصا قديمة تحكيها الجدة وترويها نسيمة خولي. عانت الدار من الانقطاعات والمصاعب في الطباعة والتوزيع بسبب الحرب الأهلية اللبنانية، ثم عادت لتستمر بسلاسل العملاق حتى التسعينيات. كانت آخر مطبوعات الدار هي العملاق رقم 908 لسنة 1999 لتغلق بعدها الدار أبوابها. وتبعتها بعد ذلك دار نهضة مصر في وقت لاحق بإصدار سلاسل لسوبرمان. أثرت شخصية سوبرمان أن لا تعرب، ويعرف عليها القراء باسمها الحقيقي كلارك كنت سوبرمان، عوضا عن نبيل فوزي. هي كانت حلقتنا هالمرة، بتمنى أنه تكون عجبتكم. إذا عجبتكم يا ريت تضغطوا لايك، تعملوا لنا شير، لا تنسوا كمان تتابعونا على الفيسبوك، انستغرام وتويتر. نحن كمان على يوتيوب إذا بتحبوا تشوفوا فيديوهاتنا القديمة. كنت معكم من كوميكبيديا، شكرا لوقتكم.